لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص من حواراتي وسط راسك هنام. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص من حواراتي وسط راسك هنشاك. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص من حواراتي وسط راسك هنش. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص من. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش معاك انك بندام، لا تربح عليك عيشتك، برا عليك وبحياتي انا على الله سايب حكاياتي، يلا مش هتخلص من حواراتي وسط راسك هنش. لو خايف روح نام، خلص الامر وطير يا حمام، ما يجيش